خوجة هو أبرز مبدع في إطار الفن الحديث في البلاد التونسية والبلاد العربية. نستحضروا أكثر هو النصوص، مش النصوص، المقالات اللي تكتبت عليه، وخاصة هو كيفاش تحدث عن الخدمة نتاعو. نجيب خوجة ككل المبدعين الكبار إنسان معناها صعيب تفهم نجيب الخوجة، إنسان معقد.